فلوس وين هنا؟ قلت لك انا اخر يوم طلع لي فلوس سجاد، لو اسوي ثلاث خياطات براسك واطيح الفلوس لك وانت اختار. لفتين مستخرين هذا سجاد، لك مداينك فلوس شو وجد؟ مداينك فلوس وقلت اسبوع واجيبها، تضحك علي صار لي 3 اشهر سجاد. شبيك سلامات محمد؟ شنو فلشت الباب؟ قول تفضل. سجاد سلامات شني؟ مو اخابرك ليش ما تجاوبني؟ وشي انا اطلبك فلوس ما افتح علي خط. انت على طار التليفون، التليفون انا ذابه على الشحن، ما ادري بيك تدق علي. بس علي من انت تصيح؟ الوادم راح تلتم علينا. انت على شنو جاي؟ قل لي محمد. تليفون على الشحن ولك يوم، يومين، 3 ايام تليفون على الشحن. سجاد انا طالبك 200,000، خاف ناسيهن وتقول لي على مدير جاي. سجاد تضحك علي انت؟ انا بضحكه مثلا؟ شنو عندك ما تقول لي؟ يعني قلت اسبوع واجيب لك اياها الفلوس وصار لنا 3 اشهر. سجاد ترى هيك الحكي يخرب بعد.